السبت الموافق 14 أكتوبر 2023. نحن الآن في مضخة البترول رقم 4 في العيلفون. وهي المحطة هي تابعة لشركة بابكو في شركة بشاير، الشركة المنفذة لضخ البترول، وهي معنية بضخ البترول للتصدير من جنوب السودان والسودان لميناء بشاير في بورسودان. نحن نأكد للجميع أن قواتنا الحمد لله حافظت على هذا الموقع الحيوي والتنموي. حسي في المنطقة دي منطقة ال pipe الأنابيب لضخ البترول والمولدات لضخ البترول لميناء بشاير، وهي سليمة ومحروسة ليل نهار حتى يعني يطمئن أهلنا في دولة جنوب السودان ومواطنينا في السودان. المعدات سليمة، الأنابيب سليمة، البترول سليم. نحن الآن في غرفة عمليات ضخ البترول، وسنوعد الشعب السوداني بالحفاظ على ممتلكاته بإذن الله سبحانه وتعالى، وإن شاء الله هنحافظ عليها كما هي إلى أن نسلمها لأهلها بإذن الله سبحانه.